عسلامة، مرحبا بكم على شين يوتيوب لا فالور ابسولو. شين فيها دي فيديو مواد علمية ولا مواد أخرى تو لي نيفو. فيديو نتاعنا اليوم إن شاء الله باش يكون موجه لتلامذة مستوى بكالوريا اللي نتمنوا لهم النجاح والتوفيق إن شاء الله. باش نصلحوا في إكزرسيس نوميرو 2 دو باك 2009 سيسيون دو كونترول. بين الإكزرسيس فيه دو بارتي. البارتي الأولى عطانا 3 كورب. هذه الكورب دو اف ريبريزونطاسيون جرافيك، معناها الكورب دو لا فونكسيون اف دون ان روبير اورتونورمي. هذه الكورب دو فونكسيون جي، وهذه كورب دون فونكسيون هاش. لهنا عطاني 3 سوليد اللي هما S1 S2 و S3. لي سوليد هذوما هما كل واحد منهم كورسبون الفونكسيون من لي 3 فونكسيون اللي عندي. شنو هو لاستيوس نتاع ليكزرسيس؟ هذه الساعة لي سوليد هما اوبتوني بار لا روتاسيون اوتور دو لاكس او اكس دي 3 كورب. معناها لهنا باغ اكزومبل اذا كان باش نعمل روتاسيون نتاع الكورب دو اف اوتور دو لاكس او اكس، لازمني نتخيلها لهنا. معناها كان باش تعمل دور لهنا هذيا باش نتحصل على سوليد. السوليد انا هو كيف فونكسيون جي اي لا فونكسيون هاش. باهي نلاحظ لهنا اذا كان باش نبدا ندور في الكورب دو اف اوتور دو لاكس او اكس، ليكستريميتي نتاع السوليد نتاعي نورمالمون معناها على جنب نتاع السوليد هي باش تكون فيها الشكل هذا نتاع الاف، معناها نورمالمون باش تكون كوريسبون لهذيا. إذا كان نتبعو نحنا هذيا اس ان لا، خاطر فيها لهنا معناها مش نفس الكورب. معناها هذيا ماشي الكورب دو اف، هذه تنجم تكون الكورب دو اف، هذه ماهيش الكورب دو اف. دونك اس 2 solide S2 هو obtenu par la rotation de la courbe de F autour de l'axe OX. كيف نشوفوا لهنا الكورب دو جي. كورب دو جي ماهيش S1 خاطر الشكل هنا هذا ماهوش كورسبون للكورب، هي S3. شوفوا هذه البارتي هذه خاطر نحنا شفت هذا لاكس او اكس نتاعنا، وباش نعمل روتاسيون نتاع الكورب نتخيلها باش تعمل روتاسيون على لاكس او اكس باش نتحصل على سوليد. معناها الاكستريميتي هذه هي الكورب دو اف، الكورب دو جي لهنا. معناها سوليد اس 3 هو اوبتوني بار لا روتاسيون دو لا كورب دو جي اوتور دو لاكس او اكس. بالطبيعة سي هاش باش تعطيني الاس ان، نزيد نثبت فيها لهنا هذه الكورب دو هاش. لهنا نشوف الاكستريميتي نتاع سوليد اس ان هي كوريسبوندون للروتاسيون دو لا كورب سي هاش، كورب دو لا فونكسيون هاش اوتور دو لاكس او اكس. هذه البارتي الأولى. CF correspond S2, CG S3 و CH correspond S1. نتعادو تو البارتي الثانية. البارتي الثانية فيها دو كيستيون. الكيستيون الأولى بتيت ا calculer à l'aide d'une intégration par partie l'intégrale I égale l'intégrale entre 1 sur E de x fois log de x d de x. L'intégrale entre 1 sur E et 2. هنا هذا الانترفال نتاعي. الانتجراسيون بار بارتي لهنا نورمالمون باش ناخدو u ايكال اكس نعملها ديريفي، اكس باش نعملها البريميتيف، والفي اللي هي لوج دو اكس باش نعملها ديريفي باش تعطيني ان سور اكس باش نتخلص من لا فونكسيون لوج باش تجيني سهله من بعد الكالكيل دو سيت انتجرال. لهنا باش ناخد اي بريم كيما قلنا هي اكس باش نعملها البريميتيف نتاعها. نعرفو اللي البريميتيف دو اكس هو ان دومي اكس او كاري. فونكسيون في باش ناخدوها لوج دو اكس باش نعملها ديريفي باش تعطيني ان سور اكس. دونك الانتجرال نتاعي كيفاش باش تحصل عليه باش يولي هو on va calculer هنا ديريكت معناها البريميتيف entre تاع لا فونكسيون ان دومي اكس كاري فوا لوج دو اكس entre 1 sur E et 2 moins l'intégrale de اللي بقت لنا اللي هي ان دومي اكس كاري فوا 1 sur x باش تبقى تولي لي ان دومي اكس كاري sur x اللي هي اكس باش تجيني ان دومي اكس. ان دومي باش نخرجها لبرا باش تبقى لي الانتجرال اونتر 1 sur E 2 دو اكس دي دو اكس. هذه باش نحسبها الكالكول نتاعها باش تعطيني ان دومي
فوا 2 au carré اللي هي 4 باش تجيني 4 sur 2 هذه باش تعطيني 2 log de 2 باش تجيني 2 log de 2 هذه موان البريميتيف هذه باش نحسبو في ال 1 sur e باش تجيني 1 sur 2 فوا 1 sur e carré 1 sur 2 e au carré معناها هذه باش تعطيني وهذه باش تعطيني log de 1 sur e اللي هو موان log de e و log de e باش يجيني 1 هذاك علاش لهنا ولات لي بلوس نورمالمون باش تجينا ديفيرونس بيناتهم اما log de 1 sur e هو موان log de e اللي هي موان 1 دونك باش تولي لي هنا بلوس 1 sur 2 e au carré هذه موان 1 sur 2 لي بريميتيف دو اكس قلنا اللي هي اكس كاري sur 2 باش خارج الان دومي لبرا باش توليني 1 كار باش تبقى اكس كاري بعد باش نحسب ديريكت باش تعطيني 2 log de 2 هذه وباش تعطيني هذه باش تعطيني شنو باش تعطيني موان 1 sur 4 فوا 2 puissance 2 اللي هي 4 باش تجيني موان 1 هذا منين جاتني الموان 1 وهذه باش تولي لي 1 sur e au carré وبالموان هذه باش تولي لي بلوس معناها باش تولي لي بلوس 1 sur 4 e carré باش نوحد المقامات باش تجيني 3 sur 4 1 demi plus 1 quart باش تجيني 3 quart e au carré هذه l'unité de calcul de cette intégrale هذه الانتجراسيون بار بارتي شنو باش تعطينا تعادوا تو الكيستيون بوتي بي في البوتي بي شعنا عطانا الكورب دو اف ايتون لا كورب دو لا فونكسيون اف ديفيني سور الانترفال نتاعنا 1 sur e 2 par f de x égale à racine de 1 plus x log de x هذه كان نلاحظوا لتحت الراسين ينجم معناها باش نخدموا بالكيستيون قبل هي بوتيتا خاطر عندي x log de x خدمنا لها لهنا هو حاجته كالكولي لو فوليوم دو سوليد اسوسيي اسي اف. واش معناها سوليد اسوسيي اسي اف؟ معناها الروتاسيون de la courbe de f autour de l'axe OX entre les deux droites d'abscisse معناها droite x égale à 1 sur e et x égale à 2 باش نتحصل على solide. الفوليوم دو سو solide هو جينيرالمون يجيني بي الانتجرال بين لي دو بورن نتاع الانترفال نتاعي دو اف او كاري دي دو اكس الفاريابل نتاعي اكس كيف هكا في ايكال بي الانتجرال اونتر 1 sur e et 2 de f carré de x d de x بيجيني بي الانتجرال اونتر 1 sur e et 2 de 1 plus de la racine de 1 plus x log de x وكي نزيدها الكاري باش تتنحى لي راسين باش تبقى لي 1 plus x log de x هذه باش تعطيني بي الانتجرال اونتر 1 sur e et 2 1 l'intégral نتاع 1 d de x plus l'intégral entre 1 sur e et 2 de x log de x de x اللي هو الاي اللي حسبناها في الكيستيون دو بيتي ا. هذه باش تعطيني خاطر البريميتيف دو 1 هو x دونك باش تجيني معناها x entre 1 sur e et 2 معناها باش تجيني 2 moins 1 sur e. ابري تو كالكول فيه معناها حتى كي باش ندخل معاهم الاي اللي حسبناه في الكيستيون قبل باش يعطيني الفوليوم هو بي 2 log de 2 plus 1 plus 3 moins 4 e sur 4 e au carré. هنا l'unité de mesure هي نتاع الفوليوم هنا l'unité اللي نستحقوها. كملنا ليكزارسيس ان شاء الله نكونوا فهمناه بالباهي وما تنسوش باش تنزلوا على سابوني باش توصلكم فيديوهات جديده وتوصلنا زاد الاقتراحات نتاعكم وان شاء الله بالنجاح والتوفيق لتلامذه مستوى بكالوريا.